ربنا تترى. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، رسالة جديدة من الرسائل الربانية التي يرسلها الله سبحانه وتعالى لعباده المؤمنين. رسالة اليوم رسالة خاصة جدا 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 للشباب. هذه رسالة يوضح الله سبحانه وتعالى فيها مدى عظيم فضل الشباب الذين يتخطون مرحلة فساد المجتمعات. شباب عاشوا في مجتمعات فاسدة، ولكنهم استطاعوا بفضل الله عز وجل أن يحافظوا على دينهم، استطاعوا بفضل الله أن يقتربوا من ربهم أكثر وأكثر. ولكن يا ترى ما هي قوارب النجاة التي نتمسك بها عند فساد المجتمعات؟ ذكر الله عز وجل لنا مجموعة من الشباب عاشوا في مجتمع فاسد، ولكنهم تمسكوا بالكتاب، اعتصموا بحبل الله تبارك وتعالى، أكثروا من الدعاء، ثم بعد ذلك اجتهدوا في اختيار الصحبة الصالحة والرفقة الطيبة التي تعينهم على طاعة الله سبحانه وتعالى، ثم بعد ذلك هاجروا إلى الله سبحانه وتعالى، حفظوا الله تبارك وتعالى في دينهم، فكان حقا على الله عز وجل أن يحفظهم في دينهم وفي دنياهم وفي آخرتهم. تعالوا بنا لنرى قوارب النجاة التي تمسك بها أصحاب الكهف في حياتهم، وبعد ذلك بإذن الله تبارك وتعالى نأخذ كيف حفظ الله عز وجل لهم دنياهم وآخرتهم، كيف حفظ الله عز وجل لهم الدنيا والآخرة، وكيف حفظ لهم الدين. تعالوا بنا عباد الله لنرى قوارب النجاة في قصة أصحاب الكهف. نسمع الآيات، نأخذ منها الرسالة الربانية اللي من خلالها نأخذ العظة والعبرة. فتعالوا بنا لنسمع الآيات. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا. سمعنا الآيات يا شباب، ورسالة النهاردة رسالة قوية جدا، هي رسالة عامة لكل مؤمنين في كل مكان وفي كل زمان، ولكنها رسالة خاصة جدا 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 للشباب. الشباب اللي وجدوا في مكان أو في بيئة أو في مجتمع كل ما فيه فساد في فساد. هذه الرسالة يوجهها الله سبحانه وتعالى للشباب ليفجر الطاقات في نفوسهم أنهم بإذن الله قادرين على التغيير، وقادرين في ظلال هذا المجتمع الفاسد أنهم بإذن الله تبارك وتعالى يكونوا من أولياء الله سبحانه وتعالى. يا شباب، من أعظم المشاكل اللي بتقابلكم الأيام دي أن أنتوا دايما بتشتكوا من فساد المجتمعات، ودايما بتقولوا المجتمع فاسد، نعمل إيه؟ فساد المجتمع أكبر مننا. ولكن ربنا سبحانه وتعالى في هذه الرسالة بيوضح لك انك مش اول انسان مؤمن صالح طائع قريب من الله سبحانه وتعالى توجد في مجتمع فاسد بعيد عن الله سبحانه وتعالى، بدليل ان ربنا سبحانه وتعالى بيذكر لك القصة دي اللي بتعبر عن حالك انت الان، وبتعبر عن حال اختنا الكريمة الان، الاخت اللي بتخش المدرج في الجامعة كل ما فيه متبرجات الا القلة القليلة جدا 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 من اصحاب الدين واصحاب العفة واصحاب الشرف
المجتمع اللي بتكثر فيه المعاصي ومع ذلك فيه مجموعة من المؤمنين الصالحين. ربنا سبحانه وتعالى بيذكر لنا عند فساد المجتمعات هي قوارب النجاة اللي ربنا سبحانه وتعالى ينجينا من خلالها إلى بر الأمان وإلى بر السلامة. تعالوا يا شباب نشوف إيه هي قوارب النجاة اللي ربنا سبحانه وتعالى ذكرها في قصة أصحاب الكهف حتى يكون لنا فيهم عظة وفيهم عبرة وتصل رسالة الله سبحانه وتعالى لنا جميعا ونتيقن ونعرف يا ترى إيه أسباب النجاة عند فساد المجتمعات. لازم تعرفوا يا شباب إن أول قارب من قوارب النجاة إنك شباب بفضل الله عز وجل، الشباب اللي قادر دائما على التغيير الأول اللي هو التغيير النفسي الداخلي. الله سبحانه وتعالى بيقول لك دول كانوا شباب ومع ذلك كانوا صابرين وكانوا رجال وكانوا أقوياء. يا شباب ربنا سبحانه وتعالى أكد على هذا المعنى إنهم فتية آمنوا بربهم، إنهم فتية كانوا مجموعة من الشباب. علشان الرسالة تصل لك واضحة، دول شباب زي ما أنت شاب بالظبط، هم في سنك وفي نفس سن شبابك وغير ذلك. قال الله سبحانه وتعالى إنهم فتية آمنوا بربهم. قال الله إذ أوى الفتية إلى الكهف. فكلمة الفتية لم تأتي ها هنا اعتباطا بل وردت للتأكيد على أن هذه سنة الله سبحانه وتعالى في الكون. سنة الله سبحانه وتعالى في الكون إن كثيرا ما تنتشر المعاصي والمفسدات داخل المجتمعات، ولكن من سنة الله إن في كثير جدا من الشباب المحب لله القريب جدا من ربنا سبحانه وتعالى. ربنا تبارك وتعالى يقول فما آمن لموسى إلا ذرية من قومه. ذرية من قومه أي أبناء القوم. سبحان الله. قال ابن كثير وهؤلاء هم الشباب لأن سنة الله تبارك وتعالى في الدعوة بدءا من نوح إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها أن الذين يحملون هم الدعوة إلى الله إنما هم الشباب. قال ابن كثير هم الذرية هم الشباب من قومه. يا شباب ما تنسوش ان اصحاب الاخدود، بطل قصة اصحاب الاخدود اللي غير المجتمع كله كان شاب صغير ممكن يكون في سنك. كذلك ايضا ما تنسوش يا شباب ان النبي صلى الله عليه وسلم اللي نصر دعوته من البداية بعد فضل الله عز وجل كان الشباب. ابو بكر وعمر سعد وطلحة وخباب وغيرهم من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم كلهم شباب 17 18 19 سنة. ترجمان رسول الله زيد بن ثابت كان عنده 12 سنة، يعني شاب في أولى إعدادي كان الترجمان بتاع رسول الله صلى الله عليه وسلم. كذلك أيضا يا شباب اللي نصر رسول الله صلى الله عليه وسلم بالتمكين له في المدينة كانوا مجموعة من الشباب. النبي صلى الله عليه وسلم لما توجه لبيعة العقبة حتى يبايع الأنصار ذهب معه عمه العباس، فلما نظر في وجوه الشباب الذين أتوا من المدينة ليبايعوا رسول الله على النصرة قال العباس للنبي صلى الله عليه وسلم يا محمد هؤلاء لا نعرفهم، هؤلاء أحداث، الناس دول مجموعة من الشباب. إذن يا شباب لست وحدك أنت أيها الشاب أو أنت أيتها الفتاة لست وحدك على الطريق، بل لك بفضل الله سيد موصول من أول نوح عليه السلام إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. إن في ظلال فساد المجتمعات في كمان مجموعة من الشباب بفضل الله بيكونوا على خير وهدى. يبقى قارب النجاة الأول إنك تستغل فترة الشباب في طاعة الله سبحانه وتعالى. قارب النجاة الثاني يا شباب إن ربنا سبحانه وتعالى قال أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم ها هنا بمعنى المرقوم أي المكتوب، وهذا هو الكتاب كما قال بعض أهل التفسير. واختلفوا إيه معنى المرقوم أو إيه معنى رقيم، قالوا ده كتاب كتب فيه أسماؤهم أو حجر كتب فيه أسماؤهم على الكهف، ولكن الراجح من أقوال أهل التفسير أن المرقوم الرقيم بمعنى المرقوم وهو الكتاب الذي أرسل به النبي لهذه الأمة. تمسكوا بالكتاب. قارب النجاة الثانية يا شباب عشان ربنا يوفقكم ويحميكم ويعينكم انكم تتمسكوا بالقرآن حفظا ومدارسة وتعليما. قراءة الورد اليومي بتاعك كل يوم، صدقني كل آية هتنزل في قلبك هتضرد معصية. علشان كده كل ما يكون الإنسان حافظ لكتاب الله سبحانه وتعالى مهتم غاية الاهتمام انه يكون قريب من شيخ يحفظ على ايديه ويعلمه ويفهمه، صدقوني يا شباب هيكون ده سبيل واضح جدا انكم بإذن الله تبارك وتعالى ربنا يمكن لكم في الأرض ويثبت قلوبكم على الإيمان. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك. القرآن أنزله الله سبحانه وتعالى هداية لنا جميعا وتثبيتا لقلوبنا على الطاعة. التمسك بالقرآن يا شباب. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية ما كانش واحد بس ولا اثنين ولا ثلاثة، ده كانوا مجموعة من الشباب. وده قارب النجاة الثالث يا شباب.
الشيطان مع الواحد كما قال النبي صلى الله عليه وسلم وهو مع الاثنين أبعد. عايز ربنا يثبتك على الطريق، عايز ربنا بإذن الله تبارك وتعالى يأخذ بيديك إلى طريق الجنة، لابد أن يكون لك رفقة طيبة وتكون لك رفقة طيبة تساعدك على طاعة الله. إذا نسيت تذكرك، وإذا عصيت تدعوك إلى التوبة وتحسك على العمل الصالح من وقت لآخر. ما أعظم هذه الرفقة الطيبة. يا شباب، قاتل 100 نفس. العالم قال له اترك أرضك فإنها أرض سوء، واذهب إلى أرض كذا فإن فيها قوما يعبدون الله. وبالفعل كان بمجرد ما وجه قلبه للقرية الصالحة مات، ومع ذلك قبضته ملائكة الرحمة. وهذه بركة أهل الخير اللي النبي صلى الله عليه وسلم قال فيهم إن الله عز وجل قال في هذه الرفقة اللي بتجتمع دايما على خير هم السعداء الذين لا يشقى جليسهم. يا شباب، تخيل لك صاحب أو 2 أو 3 من أهل الخير يعاونوك على طاعة الله، واحذر من رفقة السوء، لأن هي دي السبيل إن هي تضيعك وتوقعك وتبعدك تماما عن ربك تبارك وتعالى. إذا رفقة الخير ورفقة الصلاح. الأمر الثالث يا شباب، قال الله عز وجل إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. هؤلاء الشباب يا شباب أول ما وجدوا إن الفتن أكبر منهم، إن المعاصي أكبر منهم، إن الفساد المنتشر في الأرض أكبر منهم، اللي حصل إنهم مباشرة توجهوا إلى ربهم تبارك وتعالى. يوسف في قصر العزيز لما كانت الفتنة فتنة بسيطة بينه وبين امرأة العزيز فاستعصم واستبق الباب، ولكن لما المسألة زادت واجتمع نسوة المدينة على يوسف عليه السلام، اللي حصل إن أول شيء صنعه يوسف لجأ إلى ربه ودعا ربه تبارك وتعالى. يا شباب تابعوا معايا بسرعة كده، لو تلحظوا ان هؤلاء الشباب عرفوا ان قارب النجاة الرابع امام الفتن وامام المعاصي هو الدعاء. من اجل ذلك قالوا ربنا، واستشعروا كده يا شباب ان هم قالوا ربنا مش يا ربنا. يا أداة نداء على البعيد، هم مستشعرين ان ربنا قريب جدا منهم، فما قالوش يا ربنا، وانما قالوا ربنا، حاسين ان ربنا قريب جدا منهم. كان عندهم ثقة عالية جدا في ربنا تبارك وتعالى، فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. يا شباب قارب النجاة الرابع علشان ربنا ينجيكم من فساد المجتمعات وفساد البيئات، انكم ترفعوا ايديكم وتتذللوا بين ايدين ربنا، ان ربنا يثبتكم ويعينكم وينصركم ويثبت قلوبكم على الطاعة ويجعلكم من أهل الصلاح. ولحظة يا شباب، اوعى حد في يوم من الأيام يستقل أبدا بالدعاء أو ينظر ان الدعاء ده أمر يسير. لا، أكثر من الدعاء والله سيعطيك ما أردت. لو طلبت انك تكون عالم من علماء المسلمين خد بالاسباب واكثر من الدعاء، الله يعطيك ذلك. جبتها منين؟ اسمع معايا. فقالوا الشباب ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اقلبوا معايا المصحف هتجدوا ماذا أعطاهم الله. قال الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته. دعائهم قالوا آتينا من لدنك رحمة ينشر لكم ربكم من رحمته وهيئ لنا من أمرنا رشدا ويهيئ لكم من أمركم مرفقا. ادعي ان ربنا يثبتك، ادعي ان ربنا يقويك، ادعي ان ربنا يأخذ بيديك انك تكون انسان صالح، وان انت انسانة صالحة عايزة تتحجبي ومش قادرة، عايزة تلبسي القب ومش قادرة، عايزة تتركي رفقاء السوء ومش قادرة. ارفعي ايديك وقولي يا رب. في علاقة محرمة ومش قادرة تتركيها، ارفعي ايديك وقولي يا رب نجيني منها. معصية سيطرت عليك ومش قادرة تسيبيها، ارفعي ايديك وقولي يا رب. مش قادر تسيبها، ارفع ايديك وقول يا رب. الله سبحانه وتعالى يعطيك ما أردت. كذلك أيضا مسألة التضحية. الشباب دول يا شباب ضحوا بحاجات كتير جدا. الشباب دول كانوا من أغنى أغنياء المدينة، بدليل أن الله سبحانه وتعالى قال فلينظر أيها أزكى طعاما. لما استيقظوا في الكهف قالوا فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه. أزكى طعاما أي أغلى الطعام وأفضل الطعام وأحسن الطعام، فليأتكم برزق منه ولا يطلب هذه المواصفات إلا علية القوم. الناس دي يا شباب كانوا من أصحاب القصور، الناس دي كانت من أصحاب الأموال، الناس دي كانوا من الطبقة العالية جدا في المجتمع، ومع ذلك طرقوا القصور إلى الكهوف. والكهوف دي يا شباب كانت قصور بالنسبة لهم. عارفين ليه؟ لأن هم طرقوا القصور إلى الكهوف من أجل الله سبحانه وتعالى. كان الله عز وجل معهم، اللي يفيدهم داخل القصر والشياطين من حولهم من كل مكان وأصحاب السوء من حولهم من كل مكان، وهم في أقصى البعد عن الله سبحانه وتعالى. أما داخل الكهف يا شباب فالله عز وجل كان معهم، ومن كان الله معه ماذا فقد؟ داخل الكهف اللي تحول لقصر وتحول لجنة، لأن الله نشر فيه من رحمته وهيأ لهم من رحمته سبحانه وتعالى مرفقا داخل هذا الكهف. الأمر الأخير إن الشباب دول اعتمدوا على الأدلة الشرعية الواضحة، وتركوا التقليد والتعصب
الأعمى لفعل الآباء والأجداد. آبائهم اللي عاشوا على عبادة الأصنام تركوا كل هذا، لأن العادات والتقاليد دي كانت تتنافى مع الدين وتتنافى مع الشرع. بل لما خيروا بين ربهم تبارك وتعالى وبين الدنيا اختاروا الله. ودايما يا شباب كل واحد مننا بيقع في هذا الاختيار. اختار ربنا ولا البنت اللي بتحبها في الحرام؟ اختار ربنا ولا الموقع الإباحي؟ اختار ربنا ولا الحجاب؟ فكونوا كما صنع هؤلاء الشباب وتمسكوا بالقارب السادس ألا وهو اختيار الله مهما كان الأمر، كما قال الله عز وجل: وربطنا على قلوبهم إذ قاموا بين يدي الملك فخيرهم بين القتل وبين أن يخرجوا من المدينة فاختاروا الله سبحانه وتعالى. اختاروا الكهف بعد القصر. عند ذلك آمنوا بربهم وزادهم الله عز وجل هدى. ويتبقى لنا أمر آخر نأخذه بإذن الله في الحلقة القادمة. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رسائل ربنا تترى تزف الخير والبشرى. رسائل ربنا تترى تزف الخير والبشرى وتنذر من طغى دهرا حساب الوقعة الكبرى. رسائل ربنا تترى فذكر ربما تصحو وتنفع حينها الذكرى. وقل يا رب أخرجني من العسرى إلى اليسرى. رسائل ربنا تترى